طب بعيدا عن اللجان، مين كان بيتفاوض للمخرج يوسف شاهين؟ والله المرة دي ناس عجيبة جدا، لقيت البرازيليين بالذات. يعني حتى الجائزة اسمها جائزة لاشتراكي في تنمية السينما العالمية. يعني كلام كبير شوية، وصمموا ان انا اكون اول واحد اطلع اخد جائزة. البرازيليين نفسيهم حاسين ان هم عايزين يتقربوا منا، وده الكلام اللي انا كنت بقوله معاهم هم. يعني هم تعبانين واحنا تعبانين، وحتى فرنسا تعبانه. يعني فرنسا النهارده اذا عايزه تعمل انتاج مشترك معانا، ما هياش بس انها هي بتتفضل علينا، لا هي كمان محتاجه انها تتوسع شويه، واللغه الفرنسيه تتسمع من ناحيه. وانا ما بعملش لغه فرنسيه، ومن عارفين ان انا مخرج عربي وحامل افلام عربي وبتنطق عربي. ده أنا نطقت الغلبانه الدليله بعد 30 سنه نطقناها عربي. هي كان عندها الشجاعة دي، وحضرتك كان عندك شجاعة أكبر إنك تقدمها في هذا الدور عشان أكيد. هي معروفه كمغنيه طب يعني. ليه؟ على اني انا حاسس ان انا عارفها كبني ادمه اولا، يعني كست. عرفتها وهي شابه صغيره قبل ما تنجح، وبعدين لما نجحت بقت يعني ملكه عظيمه جدا هناك ومهمه جدا جدا. ما فيش مره نلتقي حسيت انها هي بتتعالى على مصر ولا عليا ولا على اي حد. بتموت في مصر وبتموت في الحاره اللي في شبرا يعني الست حبوبه. وبعدين عرفت عنها انها اتعذبت كتير قوي، حبت كتير قوي، واتنيلت كتير قوي، وتعبت كتير قوي.